قبل البدء لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. الشرطة الفرنسية في السيارة في باريس بيراقبوا إليس وهي في طريقها للمقهى، وبجوارها في المقهى في 2 آخرين من الشرطة، وبيسألهم رئيسهم من السيارة ايه الأخبار. بيقولوا له بتشرب شاي، وبيجي شخص بيتأكد من اسمها وبيسلمها رسالة، وبيبلغوا الشرطة رئيسهم إن في شخص أعطاها رسالة، وبتتصل الشرطة الفرنسية بالشرطة البريطانية وبيقولوا لهم إن أليس في المقهى وشخص بيسلمها رسالة، وبيفتحوا الكاميرا وبيشوفوها وواضح إنها محور اهتمام غير عادي. وبيسألوا الشرطي الفرنسي هل تعتقد إنه ألكسندر بيريس؟ بيشوفوا وبيقول لهم يقبضوا عليه، وبيقبضوا عليه وبيسألوه مين أمرك بتسليم الرسالة؟ بتفتح إليز الرسالة، بيقول لها ألكسندر تركب قطار الساعة 8:22 المتجه إلى ليون، وبيطلب منها تختار شخص في طوله وجسمه وتجلس أمامه في مقعد القطار، وبيقول لها اجعليهم يعتقدوا إنه أنا، وبيقول لها تحرق الرسالة بعد ما تقراها، وبتحرق الرسالة. بيطلب منهم الشرطي جون البريطاني ياخدوا الرسالة ويقرأوها. بيروحوا عشان ياخدوا الرسالة لكن الجرسون سكب عليها مية، وبياخدوها عشان يحاولوا قراءتها بعد ترميمها. بتوصل إليز لمحطة المترو والشرطة الفرنسية وراها وبتشوفهم وبتنزل في هدوء، وصعود الركاب بيمنعهم من الوصول إليها، وبينزلوا وراها لكن بتكون ركبت المترو خلاص. بتقوم الشرطة الفرنسية بترميم الرسالة وبيحاولوا يقرأوها عن طريق الكمبيوتر، وبتبدأ تظهر أحرف وكلمات في الرسالة، وبيقرأوا محطة قطار جاردي المتجهة إلى ليون الساعة 8:22. بتركب إليز القطار وبتبحث عن شخص في جسم ألكسندر زي ما قال لها، وبتوصل لشخص في جسمه وبتبدأ تتعرف بيه. بتعرف إن اسمه فرانك وبيعمل مدرس رياضيات، وبتطلب منه يدعوها للغداء. وبجوارهم في القطار في 2 من الشرطة الفرنسية بيراقبوهم، وبيلتقطوا صور لفرانك وبيرسلوها لبريطانيا حالا، وبيشوفها جون وبيطبعها، وبيشك إنه ألكسندر وبيطلب البحث عنه بصورته في السجلات الشخصية على الحاسب. بيتصل جون بالإنتربول في إيطاليا وبيطلب منهم ينتظروهم على محطة القطار في فينيسيا عشان يقبضوا عليهم. وبتسأل إليس فرانك هل في امرأة في حياته؟ بيقول لها كان فيه وتركتني. بتتعرف الشرطة البريطانية على شخصيته من خلال صورته، وإنه بيعمل مدرس رياضيات واسمه فرانك، وإنه سائح في زيارة لفينيسيا أو البندقية. وبعد ما بيوصل القطار لفينيسيا بيبلغ جون الإنتربول الإيطالي بإلغاء المهمة، وبيرحلوا من محطة القطار بعد ما تأكدوا أن فرانك شخص آخر غير ألكسندر المطلوب القبض عليه، والمتهم بسرقة 744 مليون جنيه استرليني من عصابة، غير أنه مطلوب القبض عليه في 14 دولة. بيتصل أحد أفراد الشرطة بشخص اسمه شو بيركب طيارة خاصة وهو زعيم العصابة اللي اختلس منه ألكسندر 744 مليون جنيه استرليني، وبيقول له أنه عثر على ألكسندر وأنه وصل لفينيسيا الآن. وبيطلب شو من قائد الطائرة يغير اتجاهه ويذهب لفينيسيا. إليز وهي في المركب بتشوف فرانك وبتدعوه يركب معاها. بيوصلوا لفينيسيا الجميلة، وبتدخل الفندق وبيصعدوا الجناح الخاص بيهم. بتفتح إليز الدولاب اللي مليء بأفخم الملابس وأروع المجوهرات، وواضح إنه جناح مخصص للأثرياء والمشاهير. وبيقف فرانك في البلكونة وبيشوف المنظر الخلاب. بيوصل شو لفينيسيا عشان يقبض على فرانك اللي بيعتقد إنه ألكسندر. بيجلسوا في حانة الفندق وبيسألها فرانك هل في شخص في حياتها وهل هي حضرت فينيسيا عشانه، وبتقول له أتمنى أشوفه لأني ما قابلتوش منذ سنين. وأثناء وجودهم في شرفة الفندق شرطي إيطالي بيراقبهم وبيصورهم، وفي نفس الوقت بيقف رجال شو بيراقبوهم من بعيد. بيستيقظ فرانك في الصباح والجرسون بيقدم له الفطار، وبيعرف إن إليز هي اللي طلبته له وخرجت. بيصعد رجال شو الجناح وبيقولوا له مرحبا يا ألكسندر تعال معانا. بيدخل الحمام بسرعة وبيغلق الباب، وبيتصل بمسؤول الفندق وبيطلب منهم النجدة، لكن الشخصين بيبدأوا يطلقوا رصاص على الباب. وبيهرب فرانك من النافذة وبيقفز على سطح المبنى المجاور للفندق، وبيجري فوقه حافي وهو مرتدي البيجامة. وبيحاول واحد منهم يطلق عليه رصاص، لكن الآخر بيقول له ما تطلقش عليه رصاص عايزينه حي،
لأن شو عايزه حي. وأثناء هروبه بتشوفه إليز وهو بيجري فوق السطح بالبيجامة وبتستغرب وبتنادي عليه. وبتبلغ شرطة الانتربول الإيطالي جون وبيحكوا له عن اللي حصل، وبيحكوا له عن مطاردة الشخصين لفرانك، وبيقول لهم راقبوها هي فقط، وبيقولوا له هيقتلوه، وبيقول لهم هو مش هدفنا. وبيستمر فرانك في الجري فوق أسطح المباني والشخصين خلفه. وبيقرر يقفز وبيقع على الشرطي اللي كان واقف تحت. بتعتقله الشرطة الإيطالية وبيضعوه في زنزانة القسم مع شخص مخيف. وبيجي الشرطي أثناء الليل وبيخرجه وهو مش عارف رايح معاه فين، وبيقوله إن في عصابة بتعتقد إنك ألكسندر وإنك سرقت أموال كتيرة منهم وعاملين مكافأة مالية للي يسلمك لهم. وبيقوله انتظر هنا قليلا، وبيتضح إنه هيسلمه للعصابة عشان ياخد المكافأة المالية منهم. وبيعرف فرانك لكنه مش عارف يعمل ايه. وبتيجي إليز في هدوء بالمركب وبتسحب إليز المركب بسرعة وبتنطلق بيه. بيحاول أحد أفراد العصابة يطلق عليه النار، وقائدهم بيقول له ما تطلقش عليه النار عشان عايزين يسلمه حي. وبيطردوهم وبيطلقوا على إليز النار. بيقفز شخص منهم في المية وبيحاول يصعد لمركب إليز، وبتهاجمه وبيحاول يطلق عليها النار، لكن فرانك بيصدمه بالقارب. بيقفز شخص آخر منهم على القارب اللي فيه فرانك، لكن إليز بتسحب فرانك بالحبل وبيقع في المية والشخص ماسك فيه، لكن بينجح في الهروب منه. بيشنق شو قائد رجاله لأنه فشل في القبض على فرانك، وبتفك إليز القيد من يد فرانك وبيقول لها اتعلمت الطريقة دي فين؟ بتقوله من ألكسندر، وبتوصله لمحطة القطار عشان يعود لبلده بعد ما شافت إن حياته أصبحت في خطر. بتدخل إليز لمبنى الانتربول وبتديهم بياناتها، وبيتضح إنها من الشرطة البريطانية. بتقابل زميلها جون وبتقوله إنها تلقت دعوة من ألكسندر لحفل الليلة. بتروح الحفل وبيجي نفس الشخص اللي شافته قبل كده وبيضع لها رسالة أخرى وبيمشي، وبتنادي عليه ألكسندر لكنه ما بيردش. وفجأة بيظهر أمامها فرانك وبيشوفه جون وبيقول للشرطة اخرجوا الأحمق ده من هنا لأنه عطلها من الوصول لألكسندر. وإليز عايزة تروح ورا الشخص اللي بتعتقد إنه ألكسندر، لكن بيبدأ الرقص وبترقص معاه، وجون غاضب وبتطلب منه الرحيل، وبتذهب وبيجي الشرطة وبيقبضوا عليه. بتقرأ إليس الرسالة اللي استلمتها من الشخص اللي بتعتقد إنه ألكسندر، بيطلب فيها يقابلها في عنوان كتبه داخل الرسالة. بتروح إليز العنوان، لكن بيدخل وراها شو رجاله وبيطلبوا منها توصلهم لألكسندر. بيقف شرطة القناصة التابعين لجون أمام المنزل وبيستعدوا لإطلاق النار، وبيشاهد جون والشرطة في الفيديو ومعاهم فرانك، وواضح إنهم خدوه عشان خايفين عليه من عصابة شو. وبيسألها شو فين المال وبيفتش المكان، وبيهدد شو إليز بقتلها لو ما أخبرتوش عن مكان ألكسندر. وبيسأل القناصة جون هل نطلق النار، لكن جون بيقول لهم لما يظهر ألكسندر. وبيقول جون لفرانك إنهم أرسلوا إليز في مهمة عشان تعثر على ألكسندر وتمكنه من القبض عليه، لكنها حبته وما سلمتوش لهم. وبيسمعون بأجهزة اللاسلكي المتقدمة المتوصلة مع إليز، وبيهددها شون يقتلها لو ما جاش ألكسندر. وبيسأل القناصة للمرة التانية هل نطلق النار، بيقول لهم جون لا. وبيطلب فرانك من جون إنقاذها وبيقول له اسكت، وبيهددها شو بالسكين، وبيطلب القناصة الأمر بإطلاق النار للمرة الثالثة، وجون بيقول لهم لا عشان بينتظر وصول ألكسندر. وخوفا على حياتها بتقول لهم على مكان المال في الخزنة، وبيطلب منها شو تفتحها. بيشاهد جون والشرطة معاه شخص في الفيديو مرتدي زي فرانك وبيقول له إنه يشبهه، وبيتفاجئ إن فرانك فك القيد وراح للمنزل معاهم. وبيطلبوا منها تفتح الخزنة وبتقول لهم مش عارفة كلمة السر، وبيقول لها شو حاولي وإلا هتموتي. لكن بيدخل فرانك وبيقول لهم هفتحها لكم، وبيقول له شو انت مين؟ بيقول له انا ألكسندر، وجون مش فاهم حاجة. وإليز بتقول لهم ده مش ألكسندر، وبيقول له فرانك انه ألكسندر لكن غير شكله بجراحة تجميل مكلفة جدا. وجون بيشوف وبيسمع وبيستغرب، وبتقول لهم إليز ان ألكسندر بريطاني لكن فرانك أمريكي، وبيقول لهم انه اتقن اللهجة الامريكية وغير بياناته وجنسيته واصبح امريكي.
وبتأكد لهم إليز إنه مش ألكسندر وإنه مجرد سائح. وبعد الحيرة الطويلة بيقول له شو لو فتحت الخزنة يبقى أنت ألكسندر أكيد، لكن بيشترط عليه إن إليز ترحل عشان يفتح الخزنة، وبيهدد شو بقتلها لو ما فتحش الخزنة. وبيروح فرانك يفتح الخزنة وبيطلب القناصة للمرة الرابعة الإذن بإطلاق النار من جون. وفجأة بيجي رئيسهم جونز وبيعطي القناصة الأمر بإطلاق النار خوفا على حياة فرانك وإليز، وبيطلقوا النار عليهم بدقة. وبعد ما بتدخل الشرطة البريطانية المنزل بيتلقوا اتصال بأنهم عثروا على ألكسندر وبيغادروا المنزل. وبيقول فرانك لإليز اتأكدت إنك بتحبيني؟ بتقوله نعم، وبيسألها وألكسندر بتقوله بحبه هو كمان للأسف. وبيقول لها عندي حل ليكي، وبيفتح الخزنة وبتتأكد إنه ألكسندر. وبتكتشف إليز إنه أذكى منها بكتير، واستطاع إنه يقنعها إنه فرانك، واستطاع إنه يخدع الشرطة والعصابة. وبتبصله إليز في ذهول. بيوصلوا للشخص اللي كانوا بيعتقدوا إنه ألكسندر، وبيقول لهم إنه مجرد سائح، وإنه كان بيتلقى أموال من الإنترنت مقابل إنه يذهب لبعض الأماكن ويقوم بتسليم رسائل لإليز. وبيتأكدوا الشرطة من صحة كلامه، وبيروحوا المنزل مرة أخرى وبيفتحوا الخزنة. وبيلاقي جونز رئيسهم شيك بمبلغ 744 مليون جنيه استرليني، وهو المبلغ اللي أخده ألكسندر من شو. وبيفرح جونز وبيأمر جون بإلغاء مهمة القبض على ألكسندر، لكن جون بيقوله إنه مطلوب فيه 14 دولة. وبيقوله جونز إيه هي التهم اللي تخلينا نقبض عليه؟ إنه سرق أموال عصابة أصبح أفرادها أموات. وبيقوله ليه نقبض عليه كمان بعد ما حول أموال العصابة للحكومة البريطانية. وبيقوله إن معجب بيه لذكائه وذوقه الرفيع في النساء، يقصد إليز. وبعد نجاتهم والتقائهم مرة أخرى بتقوله إليز أنفقت 20 مليون دولار مقابل حصولك على وجه جديد مختلف، وبيسألها هل أعجبك؟ بتقوله هيعجبني بعد ما تعود عليه. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد.